صلى الله عليه وسلم قال بكل شعرة من السوق الحسنة والله عليه عذاب أو كما قال عليه الصلاة والسلام من كان له سعة ولم يزه فله يخرج ما سوانا رواه ابن ماجه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والعلا بكماله كشف الدجى بجماله أشرق بالجميع وحصانه صلى الله عليه بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله أشرق الجميع وحصانه صلى الله عليه يوم إلى أرض الحرام بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن الجميع بالسؤال صلى على بل سلامي روجتا فيها النبي بكماله كشف الدجى بكماله أشرق الجميع صلى الله اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مولانا محمد